كما حكينا dans certains API كما قلنا الايدي هذايا اللي اوتو جينيريتد باغ الباز دوني نتاعو دونك هوني جينيرالمون ما نبعثوش الايدي الكات على بي نتاعنا سي با الكا خاطر انا فولو فيغ سامبل اما جوست شواريكم كيفاش تخدموا او عندكم ان بي كي جينيري الايدي هذا ما يتبعثش وباش تقعد تستنى في الريزولتا نتاعك الريزولتا جينيرالمون لا بي تاع معناها تاع ريكويست بوست يرجع لك لوبجي اللي زادوا دونك الريزلت هذا باش تلقى لوبجي الكل يتزاد معناها لي زانفورماسيون اللي بعثهم له وباش يزيد عليهم الايدي دونك سي سو ريزولتا لا هو اللي باش تزيدوا في الكام تاعك للتاسكس نتاعك voilà donc attention à ça donc ça dépend des API que vous avez voilà donc نكملوا الابديت تاسك l'update task c'est la même chose vous remarquez quelque chose هوني بدلت معناها قبل اول ما بديت نخدم حطيت الفاريابل معناها vous remarquez plutôt que اسم الفونكسيون نتاعي هوني update task وهوني شو عملت كي عيطت لها الفوق كي جبتها من السيرفيس دايوغ هذه حقنا نحطها هوني وهذا يتفسخ كي جبتها من السيرفيس ابديت تاسك جو ماركي لي ابديت تاسك عندي ديجا فونكسيون اسمها ابديت تاسك دونك كي باش نعمل هوني اويت ابديت تاسك ça va être récursif باش يعيط لبعضه donc ça va pas s'arrêter donc qu'est-ce que je vais faire pour ne pas changer mon code j'ai renommé l'update task نتاعي عملت update task as update task from API كيف delete task سميتها اعطيتها اسم اخر donc ça c'est possible حبيت نوريكم une possibilité qu'on peut faire avec l'import ou l'export دونك الابديت كالعاده باش نبعث دونك لاكسيون تاعي ابديت تاسك شنو تقبل بروميير بارامتر لايدي تاع تاسك اللي باش نبدلها ومن بعد لوبجي اللي نحب نبدلو كيف اون اوري بو فير ان تراي كاتش لازم نعملو ان تراي كاتش لازم نعملو لودينغ وباش نخليو انتراكتيفيتي مع اليوتيزاتور نتاعنا وين فوا كمل نمشيو نزيدو نبدلو الستيتس نتاعنا pour ne pas être obligé باش نعمل فيتش مرة أخرى سي جوست سا تقعد لنا ديليت تاسك دونك باش نعطيها الايدي اون فوا فسخو نمشي نفلتري السيت نتاعي تاع تاسكس باش نحي منه الايدي donc je vous invite pour concrétiser tout ça وباش تعرفوا روحكم اسكو الخدمة نتاعكم صحيحة ولا واسكو الخدمة معناها منظمة ولا je vous invite à refaire tout le travail qui a été fait à tasks mais cette fois-ci le formulaire d'ajout يبدأ في page أخرى le formulaire d'update يبدأ في page أخرى الباج تاع الابديت والاجو هي la même page en fait يا تبعث لها les données à modifier يا باش معناها يا un nouvel objet donc لازمك تعرف روحك انا مود اجو ولا مود ابديت donc d'ailleurs تنجموا تعملوها في مودات donc je vous conseille de faire ça في مودات donc عندي بوتون كي نكليكي عليه اسمه بوتون اسمه اجو تاسك اد تاسك كي ننزل عليه تحلي موديل و جو في اجوتي توت لي انفورماسيون كي ننزل فاليدي تتزاد في لابي وكي نمشي للتاسك ونعمل ابديت يتحل الموديل افيك لي دوني تاع لي انفورماسيون تاع التاسك هذيك و بيان سور دونك لازم تعرف روحك فانا مود donc je vous invite à faire tout ça pour être sûr que vous avez bien compris que vous pouvez consommer l'API interne باش وتفهم le rôle de chaque étape le rôle تاع loading le rôle تاع les erreurs essayer de provoquer les erreurs pour voir comment réagir etc